النهارده هننضف السطح ونروق الدنيا هنا الطيور. وهنا الحظيره ازاي وسخه، بننضف الحظيره ازاي كلها ايه حاجات زباله كده، هنضف عنديهم. هنا الفراخ بسم الله ما شاء الله الله اكبر، صلاة النبي عليه برضه هننضف له غير له الميه. هذه ننضفها ان شاء الله، ريحه تنظيفها حلوه وروقناها لهم فوقهم. ان شاء الله نكمل التنظيف هذه ونطلع الفراخ من جوا، نعمل توضيب اللي برا هنا لما نطلع الفراخ برا مع الزبالة وطلعناها نلمها كلها دي كده، نروق الدنيا كده وننظف الأوضة. بسم الله ما شاء الله شايفين حطينا لهم المية نظيفة اهي. الدنيا ظلمت خلاص، المغرب على أذن أصلا. صلاة النبي عليهم هم ما شاء الله، اللهم صل وبارك. صلوا على النبي يا جماعة. اهو بسم الله ما شاء الله برضه نضفناهم اهي، حطينا لهم مية. صلاة النبي دول الزغاليل الصغننين اهو. بسم الله ما شاء الله، صلوا على النبي يا جماعة. حط لهم ياكلوا دلوقتي. نضفناها كلها الأوضة خلاص بسم الله ما شاء الله شايفين، نضفتها كلها اهي. لازم تنضف لطيورك، ان الطير بيحب النظافة وما بيتأثرش عليه. وكمان عايزة ارشله دلوقتي، انا الصيف جه عشان درجة الحرارة تبقى عالية، حط له مية في الخل، خلي في المية للحمام بالذات. بترشله أرضية الأوضة اللي قاعد فيها جير مطفي. الجير المطفي بيساعد بيلطف مع الحرارة. شوف ابتدى يخش دلوقتي يحرر علينا، هلطف له الأوضة اللي قاعد فيها ورشله ايه جير مطفي. تكيتنا ما شاء الله صلاة النبي عليهم اهو. بسم الله ما شاء الله اهو. ناهم نشيل الزبالة وبنرميها. صلاة النبي عليهم. قلت لهم ياكلوا دلوقتي وروحوا، حطينا لهم بياكلوا هم شايفين بسم الله ما شاء الله. بعد ما نضفنا لهم العشة ياكلوا بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وبارك اهو. حطينا لهم زيت. صلاة النبي بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. ربنا يحرسنا فيهم ويخليهم لنا يا رب. بسم الله ما شاء الله العلف السريع ده يا جماعه بدونهم على طول. بسم الله ما شاء الله حلو جدا معاهم. ميتهم نضفناها لهم حلوه ازاي. بسم الله ما شاء الله اللهم صل وبارك. اللهم بارك فيهم وخليهم لنا. بس كده اهو ضفناها لهم خلاص تمام كده. الدنيا ريحة الفراخ اهي خلصناها كلها بسم الله ما شاء الله. حتى قدام العشه نضفناها مخليناش حاجه عشان الصيف جاي دلوقتي ما يعمل لهمش اي مشاكل. يعني الصيف حر بيبقى تنضف لهم دايما العشه تبقى نظيفه حواليهم. صلاة النبي دول برضو بسم الله ما شاء الله نضفنا لهم برضو عشتهم خليناهم حلوه فله. هجيب لهم دفتر الجير المطفي انا وهرش العشه بيلطف الحر شويه مع الطيور. الجير المطفي بيلطف شويه مع الطيور، ونحط دايما خل للميه بتاعت الطيور بتلطف معاهم الحر. الميه بخل بيساعدهم على ايه ان ريقهم ميبقاش ناشف كده زي البني ادمين. طبعا يشرب الحاجه الساقعه في الصيف احنا، هم الميه بخل بتلطف معاهم. يلا اللايكات، عايزه اللايكات بقى. مجهود النهارده تعبنا وعملنا مجهود حلو وروتين حلو عند طيورنا. نضفنا لهم العشه بتاعتهم خلانا لهم فله اهي. بسم الله ما شاء الله اللهم صل وبارك. بسم الله ما شاء الله اهو لحد اخر لحد بره عشه اهو. نضفنا العشه كلها بره خلانا جميله. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. بسم الله ما شاء الله غد هم خلاص اكلوا كده ده يقعد عندهم عادي، ما اسالش عليهم انا عادي الصبحيه ما اقومش دلوقتي. لايكات يا حبايبي. شايفين الاوضه مكركبه ازاي؟ روتين عميق النهارده هنعمله. كل سنه وانتم طيبين. هنشيل الدفايات خلص الشتاء. شايفين مراتب والهدوم والدنيا وكله. وهنا في غسيل شلنا من على الحب هنطبقه كمان ده كله. نروق الاوضه ونديها مسحه حلوه ونغير الدفايات ونحط ملايات نظيفه. خليكم معايا هنروق الاوضه كلها ونكنسها كنسه حلوه ونمسحها مسحه نظيفه. شايفين
البطاطين دي كلها هشيلها برضو، خلاص كفاية كده. كل سنة وانتم طيبين، الصيف اشتغل. ونشيل البطاطين دي نشيلها في الخزانة خلاص. طب غسيلنا دي كله ده، نغير ملاياتنا، والدفات دي نشيلها خلاص. كل سنة وانتم طيبين. عملنا روتين عميق النهاردة في السطح وعملنا في البيت. عايزين لايكات حلوة للروتين الحلو ده. خليكم معنا. ملايات، الدفايات خلاص. نضف الدنيا كده، نضف كده. وهنا اهو طلع فين البطاطين والمخدات. نضف هنا السرير كمان. نضف الأولاد دي بيناموا فيها كده، نضفوهم كده. نفرش الملايات كده ونمسح وأوريها لكم. بسم الله ما شاء الله. غيرنا الملايات اهي، شفنا وغيرناها ما شاء الله. عشان 3 سرير يا جماعة، مفيش طبعا طقم ملايات أطفال 3 ملايات، فيه طبعا ملايتين بس. الطقم ده اهو، ده وده، فده حطاله بقى ايه، طقم عادي قديم طبعا عندي بحطه له عشان ده السرير التالت. فما ينفعش طبعا، مفيش حاجة اسمها طقم سراير أطفال 3 ملايات. فبحط له أي ملاية عندي مؤقتا بفرشها له، بتمشي الدنيا اهو. ده السرير ده عموله يا جماعة، عاملينهولنا أبو معاذ. هنمسح الأرضية بقى مسحة نظيفة كده، ونلمعها، ونشيل السجاد ونغسل وننضفه اهو. هو ده الدولاب بتاعهم. عايزين نروجوا برضو فيهم، اروج لكم الدولاب واطبقه لكم وتشوفوا ترويج الدولاب بتاعي بتاع اولادي ده. هنضفه لكم. نطلع الشتوي طبعا، نشيل الشتوي ننزل الصيفي، احطه في الخزان فوق. الضرفه اللي فوق دي بحط فيها الشتوي وتنزل الصيفي تحت. كل سنه وانتم طيبين. هنمسح مسحه نظيفه كده وخلص على كده، ونفرش سجادنا. خلصنا اهو الحمد لله. الروتين كان صعب جدا. كنسنا عند الطيور فوق ونضفنا اوضتنا اهي، روجناها وغيرنا الدفايات. طبعا خلص الشتاء، كل سنه وانتم طيبين. في الصيف خلصنا كل الاوضه اهو ما شاء الله. والدولاب جايبه لهم ده بيحطوا فيه الكتب بتاعتهم. كنت جايبه انا، يحطوا فيه الكتب بتاعتهم، ادواتهم اللي بتاعت الدراسه بتاع الاولاد. ودي الشماعه بتاعتهم، هدومهم طبعا. راحوا المدارس هم، ربنا يجيبهم بالسلامه النهارده. دعواتكم يا جماعه. عايز اللايكات حلوه على الروتين الحلو العميق جدا ده. نمسح مسحه نظيفه واوريها لكم. وضع صلاه النبي، اللهم صل عليك يا نبي اهو. بسم الله ما شاء الله. مسحه حلوه ومسحه نظيفه خدتها اهو، نظيفه بسم الله ما شاء الله. تلفزيوننا ده القديم خالص. دي بويه يا جماعه اللي في السرير، وقت ما دهنا الاوضه دي البويه بتاعتنا. بقى حلوه اهو ما شاء الله. نفرش السجاد وخلاص كده. زي اللايكات حلوه عشان الروتين العميق ده جميل جدا جدا جدا. شفنا كل حاجه. دي السبوره بتاعت العيال لما كانوا صغيرين، قاعده محتفظه بيها. يلا لايكات بقى عشان الفيديو جميل جدا وحماسي.